السلام عليكم ورحمة الله إخوتي المربين. موضوع اليوم سيكون عن أهم أسباب تأخير جهوزية طيور الكناري، أو أهم أسباب تأخير الإنتاج والتزاوج عند طيور الكناري. بداية إخواني، هناك عدة أسباب سنبدأ بأهمها. أول سبب هو تغيير مكان القفص. فعند تغيير نحن مثلا لدينا طائر ذكر كناري أو أنثى لا على التعيين، وقد أتينا بطيور أخرى، وهذا الطائر يكون قد اعتاد على هذا المكان المعين، وعندما نأتي بطيور أخرى نقوم بإزالة هذا الطائر من هذا البسمار على الحائط أو في رقم في خزانة الطيور في رقم معين، نقوم بإزالته وتغيير مكانه إلى مكان آخر. فيكون هنا مثلا هذا ذكر كناري يكون مستمر في التغريد وفي سلسلة فترة الراحة في مرحلة استكمال التغريد، فعند تغيير مكانه يقع الطائر في حالة قلق على الأقل أسبوع أو 10 أيام. هذا في هذه الحالة ممكن أن يؤدي إلى تأخير استكمال هيجان هذا الطائر بالوقت المناسب عند تغيير مكانه. كذلك عند انتقال الطائر من بائع إلى بائع، فممكن هذا الطائر يكون في مرحلة الراحة أو مرحلة الجهوزية، فعند انتقاله من مكان إلى مكان إلى أن يعتاد على المكان الجديد يحتاج بعض الوقت. فهذا أهم سبب من أسباب تأخير جهوزية طائر الكناري في الوقت المناسب. إذن تغيير المكان السبب الأول. أما السبب الثاني فهو الإضاءة. معظم الأخوة اعتاد على مثلا خفض الإضاءة في فصل الصيف في فترة غيار الريش، ويكون مثلا الطائر ينام 14 ساعة أو ممكن 15 ساعة. فأنا أنصح إخواني بالنسبة للإضاءة أن نثبتها شتاء، أن الطائر لا ينام أقل من 10 ساعات، من 10 إلى 11 ساعة. هذا الوقت المناسب لنوم الطائر في فصل الشتاء أو في فترة ما بعد الراحة. في الصيف ممكن أن ينام الطائر مدة 14 ساعة لا ضير. بعض الأخوة يقول أنا جلبت مؤقت زمني وكنهار أخفض دقيقة ودقيقتين وثانية هذا الكلام كله لا فائدة منه، لأن معظمنا إخواني يربي الطيور في غرفة إنتاج ضمن بيته أو في دكان مثلا، ومعظم وقته يكون مشغول في شغل أساسي في عمل أساسي. فلا أتوقع أن 90% من الإخوة المربين يعني يستطيع تأمين المؤقت الزمني أو خافض الحرارة أو مثلا مؤقت للرطوبة وهذه الأشياء. فخذ قاعدة أساسية أخي المربي: الطائر في طور الإنتاج والتزاوج لازم أن ينام 10 ساعات على الأقل، من 10 إلى 11 ساعة. أما في طور الغيار الريش ممكن أن تزيد ساعتين لا أكثر. هذه النقطة الثانية، نقطة الإضاءة ونقطة تغيير القفص. ونقطة أخرى أيضا مهمة هي التغذية السليمة المتوازنة في مرحلة الراحة. أهم شيء أركز دائما على مرحلة الراحة، لأن الطائر إن خرج من فترة غيار ريش بصحة جيدة ودون أي خلل أو مرض فيحتاج إلى تغذية سليمة متوازنة. سأترك رابط النظام الغذائي في صندوق الوصف. فالتقليل من الأغذية وعدم التنويع من الخضروات والفواكه في فترة الراحة، والمكملات الغذائية أهم شيء كالفيتامينات والأملاح المعدنية والأحماض العضوية ومطهرات الكبد وغيره. فنسيان هذه الأشياء بتقديمها للطائر ممكن أن يتأخر بعض الشيء ويؤدي إلى ضعف الطائر. فالاقتصار على البذور لا ينفع لإنتاج جيد وفير نحصل عليه في موسم الإنتاج. أيضا الزيادة في تقديم هذه المواد في مثلا لضمان صحة الطائر. بعض الأخوة يكثر من تقديم التفاح أو البيض المسلوق، فممكن أن يؤدي إلى تشحيم الطائر وزيادة في الحريرات أو الدهنيات في جسم الطائر، إن كان في ظهره أو رقبته أو حتى في بطنه. إن كانت أنثى أو ذكر فهذا سيؤخر من جهوزية ذكور وإناث طائر الكناري. هذه النقطة أيضا مهمة، نقطة التغذية السليمة المتوازنة، فإخواني ننتبه لها جيدا. أيضا هناك مهاجمة القفص من قبل القطط أو الكلاب. ممكن أن يحوي بعض المربين أحد الحيوانات الأليفة في البيت، فمهاجمة القطة أو الكلب أو وجوده في غرفة طيور الكناري ممكن أن يؤخر جهوزية طيور الكناري. أو حتى إن كان لديك طائر أليف أنت مربيه على يدك، طائر الكروان الكوكاتيل وغيره، فطيرانه ضمن الغرفة وتخبطه بالأقفاص، أقفاص طيور الكناري، ممكن أن يؤخر أو يقلق طيور الكناري، يؤخر جهوزيتها
عليها، فاحرص على تربية الطائر الأليف خارج غرفة طيور الكناري. فطائر الكناري طائر حساس جدا، يحتاج إلى الهدوء وعدم إزعاجه، وبنفس الوقت مراقبته بشكل جيد في 3 وجبات يوميا على الأقل. في كل وجبة ساعة أجلس أمام الطيور وأراقب إن كان هناك بداية مرض لكي أتفادى وقوع الطائر في المرض، ولا أستطيع أن أجد نتيجة من إعطائه الدواء بعد مرور فترة زمنية على دخول المرض على جسم الطائر. إذا إخواني، وقوع القفص أيضا من أعلى الحائط ممكن أن يؤخر الجهوزية، فوجب علينا استبدال القفص الذي يقع من على حائط المثبت عليه طائر الكناري. يجب تغيير القفص وتغيير المعالف والمجاثم وكل شيء في القفص الذي سقط على الأرض، واستبداله بقفص جديد، ووضع الطائر في مكان هادئ خافت الضوء قليلا لمدة أسبوع على الأقل. وتدعيم الطائر بالفيتامينات. أهم فيتامين يجب أن ندعمه هو فيتامين بي كومبلكس بي معقد، لكي نتلافى أي تشنجات عصبية تحصل لدى الطائر أثناء سقوط القفص. فهذه هي معظم الأسباب التي ممكن أن تؤدي إلى تأخير الإنتاج أو الجهوزية لدى ذكور وإناث الكناري. كل هذا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله والبركات.